السلام عليكم المتتبعات، لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه اللي كاين عنده الكومير متوفر عنده، ولا الباريزيان. وما عرفتوش اش ديروا به. ديروا به هاد الوصفه، راه كتجي اكثر من رائعه ولذيذه. المهم نخليكم مع الطريقه ديال التحضير. فواحد المقيله كنضيف شويه ديال الزيت مع البصله تكون مشلوضه على هاد الشكل هذا. وكنضيف شويه ديال البزار مع شويه ديال الملحه. كنبقى نحرك في هاد البصله مزيان حتى كتشحر وكتدبل وكتولي مذهبه. كتولي على هاد الشكل هذا، هانتوما غتشوفوا. صافي من بعد غادي نديرها في شي طبيصيل، وغادي نزيد باش نشحر لدند او دجاج او الكفته اللي بغيتو نتوما على حسب المتوفر. كندير شويه ديال الزيت مع داك لدند والثومه بودر، ولا الثومه تكون بحال هذه صاينه زعما طريه، وشويه ديال السودانيه مع شويه ديال الملحه وشويه ديال السكنجبير. وكنشحر حتى هو هذا، كنشحروا هاد لدند حتى كيطيب مزيان. بالنسبه للباغيط او الكومير او البريزين كما اللي كتقولوا ليه نتوما، قطعته على هاد الشكل هذا وكندهنوا بصوص طوماط. وكنبدا نعمر فيه، كنعمرو بالبصله، ديك البصله اللي شحرنا مع داك لدند اللي شحرت. وكندير من الفوق الفرماج. درت انا الفرماج احمر، ممكن نتوما ديروا موتزاريلا، تخلطوا الفرماج صافي. وكنسخن الفران يكون سخون مزيان، وكندخلوا هاد الباغيط ولا الكومير، كندخلوا الفران حتى كيذوب داك الفرماج. تيولي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، راه كيجي رائع وتيجي لذيذ. جربوا هاد الوصفه، راه ما غاديش تندموا عليها. وفي نفس الوقت راه ما كيخليش لكم داك الباغيت يضيع لكم، تديروا بها هاد الوصفه. المهم راه زوينه. ما تنساوش تشتركوا في القناه، والى فيديو قادم ان شاء الله.